okay، بعد ما حطينا الدجاج على الهي، قديش انا عملت بابا طبيعي. هلا نجيب الرز، وهلا حطينا له مي غازية، وبدي اجيب الهي ده. Let's go نطبخ. Okay، خايفة ما هلا ينقلب على راسي، خايفة. كيف تقيل. تعالوا فرجيكم كيف انا بشيله دائما، يعني انا بشيله دائما. انا يعني بس اكون لحالي وهيك بصور، بعرف صور يعني كثير، ما بعرف فيها معي، بس انا ما بعرف صور بس وخليه يتفرج علي ويضحك علي وبصور. يومي يومي شمينة طيبة والله حصلت معي. هذا ما بعد ما دابت السمنة نحط الرز، يعني نطلع من ايدي طيبة. هلا بعد ما حطينا الدرع، انا كثير بحب الدرع، ما ننسى الفلفل الاسود عليه اكيد عشان الفلفل. ماما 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 كثير تحب الفلفل. هلا نحرك شوي شوي عشان ما يخرب الاكل ينحرق. هذا نحط مي مغلية. شوف ايدي قديش ما صارت احمر. هون نجيب هي يا عين. بعرف هلا هلا بدنا هي نضعفه. وهون شحال النار لكم ضعف. شوف هيك بتضعف. ايه هيك انا مش عارف بس كثير بسرعة. كيفكم guys؟ اليوم عاملين أكلة دجاج. هلا صورتكم، ما فيني أجيب إيدي الثانية لأنه محروقة. ليكو هي تلج لي، ليكو هي تلج نار، حسوها كتير ثلج، يعني كتير تقيلة، حتى في مي أو ما بعرف، بس المهم تلج شلت في إيدي. هيكو إيدي، شفتوا؟ محروقة محروقة يعني. وشوفوا الأكلة أحلاهن بدون درجة. خدوا شوفوا هي الصلاة.